وعشان نعمل كونتنت استراتيجي محتاجين الاول نعمل ماركت ريسيرش، ندخل على جوجل ونكتب البرودكت او البيزنس بتاعنا ونشوف الريزلتس اللي هتطلع لنا، ونقرا اول صفحه او صفحتين من الاكونتس بتاعتهم، لان احنا هنبتدي ناخد بالنا ان في كيوردز معينه تتكرر، وان في يوزرز معينه هتبتدي تبان الايجز او الجندر بتاعهم. هنبتدي ناخد بالنا من الريفيوز اللي موجوده على البيزنسز او البرودكتس اللي لقيناها على جوجل. لما هنبتدي نلاقي بيزنسز بتبيع البرودكت شبه البرودكت بتاعنا، هنبتدي ناخد بالنا ان في برايس رينج، ودي حاجه مهمه جدا علشان احنا محتاجين ايه الاكسبتبل برايس رينج. ما ينفعش انا ابقى في ماركت بيتباع فيه جزمه ب 100 جنيه وانا ابقى منزل نفس الجزمه اللي هو الماركت بيبيعها ب 100 جنيه وانا ببيعها ب 200 جنيه. ادوا لنفسكم جول ان انتوا تلاقوا 3 بيزنسز شبه بالظبط البيزنس موديل بتاعكم بتبيع برودكت شبه البرودكت بتاعكم، وابتدوا حللوا كل تفاصيل البيزنس ده. فهنبتدي نتعلم ايه الغلطات اللي ممكن يكونوا بيعملوها علشان نعرف نتفاداها، ايه شكل اليوزرز بتوعهم، فيميلز ولا ميلز، ولا ايه شكل الاعمار اللي بيعملوا كومنت وبينجيجوا على الكوميونتي بتاعهم على السوشيال ميديا. اسالوا على البرايس وايه اللي بيخلي البرايس رينجز مختلفه. حاجه كمان، لو انتوا عندكم اصلا حد بادي بيزنس وعنده خبره شويه، اتكلموا معاهم علشان دايما هتتعلموا حاجه جديده او هتتعلموا من الغلطات اللي هم عملوها، بحيث ان انتوا ما تكرروهاش وانتوا بتبتدوا.